جوه كمان من جولة. جوه كمان. في الأنواء المناخية تابع تقارير الحالة الجوية احتمالات. سبحان الله، شوف المطر كيف. سبحان الله، شوف المطر كيف. على ملاك السفن أخذ الحيطة. ما شاء الله ما شاء الله، عاصفة شديدة، عاصفة شديدة حاليا المعبيلة الجنوبية. ما شاء الله. المطر كيف. الله يعينهم صراحة. شوفوا كيف الاشياء متكسرة في الشارع العام، شوفوا هذيك الكرفانة طالعة برا الشارع العام. الله يعينهم صراحة، الله يعوضهم يا رب.